السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد مع قناة نور شانيل. اليوم سوف أشارك معكم مضاد حيوي طبيعي سوف يغنيك عن جميع الأدوية الخاصة بنزلات البرد، كما أنه سوف يحميك من نزلات البرد. لماذا؟ لأنه يحتوي على مكون رائع جدا. هذا المكون يحتوي على كمية عالية من مضادات الأكسدة والفيتامين سي، الذي لهما دور فعال في علاج أعراض نزلات البرد والإنفلونزا والحماية من التهاب الحلق، التهاب اللوزتين، والعديد من الأمراض، خصوصا كما قلت أمراض البرد. بدون تطويل في الفيديو، المكون هو بذور الكزبرة. جميعنا نعلم عن فوائد بذور الكزبرة للجسم، للمخ، للشعر. يعني لديها العديد من العناصر التي تحسن عملية التمثيل الغذائي في الجسم. كيف سوف نستعملها هنا كمضاد حيوي طبيعي؟ وهي أن تأخذ ملعقة من بذور الكزبرة المجففة، سوف تضعها في كوب، ثم تضيف لها الماء المغلي، تتركها وتغطيها لمدة ما بين 5 إلى 10 دقائق حتى يتغير لونها كما هو واضح في الفيديو، تصبح مثل الشاي. بعد ذلك سوف تقوم بتصفيتها، إزالة طبعا الحبوب والاحتفاظ بالماء فقط. يمكن شربها بدون تحلية. أنا هنا سوف أضيف لها القليل من السكر لأنني سوف أعطيها لطفلي الصغير، وطبعا لن أعطيه الكمية كاملة بل فقط ملعقتين صغيرتين من هذا المحلول، والباقي سوف أشربه أنا طبعا. المهم يعني أردت أن أشارك معكم هذا المضاد الحيوي رائع جدا جدا، كما أنه مفيد في الربو والاختناق والذبحات الصدرية وكل الأعراض التي يمكن الإنسان أن يتعرض لها، خصوصا في هذا الفصل. وأيضا حساسية فصل الخريف، حساسية فصل الربيع، فهي سوف تزيلها وتخلصك منها، لأنها تنقي الشعب الهوائية وتجعلك تتنفس بشكل طبيعي بدون أدوية كما قلت. إذا كان هذا هو فيديو اليوم. جميع الفوائد الأخرى لبذور الكزبرة سوف أتركها هنا. ملاحظة فقط، هو أيضا مرضى السكري يمكن أن يتناولوا هذا المشروب، وأيضا مرضى الضغط، فليس لديها أي أعراض جانبية أو خطيرة نهائيا، بل هي تعالج ومفيدة جدا لمرضى السكري، وسبق وتحدثت عنها في فيديو خاص فقط بمرضى السكري، لأنها تنزل السكر، خصوصا لمن لديه السكر من النوع الأول ويعني لا يتناول أنسولين أو أدوية أو إبر أو أي شيء. لا تنسوا لايك لتشجيعي لتقديم المزيد. أي سؤال اتركوه في التعليقات، وإلى اللقاء. تحمي بذور الكزبرة الجهاز العصبي، تقلل من خطر الإصابة بالأمراض العصبية، كما أنها مفيدة جدا في تعزيز إنتاج خلايا الدم الحمراء، وأيضا تزيد من إنتاج هرمون الأنسولين في البنكرياس، تتحكم في مستوى السكر في الدم، تعالج التهاب ملتحمة العين وذلك عبر تقطيرها في العينين. أيضا تحتوي على فيتامينات مثل A و C وأنواع أخرى من المعادن اللازمة لتعزيز وتقوية صحة العين. أيضا بذور الكزبرة تقلل من خطر التنكس البقعي لدى كبار السن، مفيدة جدا للنساء للحد من أعراض الدورة الشهرية، منها الآلام والكثير من الأعراض، وتقوم بتنظيمها. أيضا هي تعالج الجدري وذلك عبر رشها على الجلد، وتعالج العديد من الأمراض الجلدية، تقوي وتحفز الجهاز المناعي، مفيدة جدا لمن يعاني من فقدان الشهية، مفيدة في منع هشاشة العظام، تمنع التسمم الغذائي إذا شربتموها، فكما أنكم تتناولون الزعتري، يعني هي مفيدة جدا في التسمم الغذائي. أيضا بذور الكزبرة مفيدة لعلاج الحساسية الموسمية كما سبق وذكرت، تحفز الطاقة في الجسم، تعزز صحة
العظام، تعالج حالات فقر الدم والأنيميا، تعمل على إنعاش التنفس أو النفس، وهي أيضا علاج طبيعي لقرح الفم، وذلك عبر المضمضة بها. كل هذه الفيديوهات بإذن الله سوف أشاركها معكم فيديو تلو الآخر، حتى يعني تعرفوا أو تعلموا كيفية صنع كل وصفة من بذور الكزبرة لعلاج شيء معين على حدة. أيضا هي تساعد في تنظيم معدل ضربات القلب، تمنع ارتفاع ضغط الدم، تقلل منه، وأيضا تعالج اضطرابات المعدة، تمنع القيء والغثيان، تعالج الإسهال وأيضا الإمساك، مفيدة جدا للجهاز الهضمي. أيضا تمنع الأزمات القلبية والسكتات الدماغية، لديها العديد من الفوائد، تحد من مستوى الكوليسترول، مفيدة في تعزيز النمو الصحي للشعر، تعالج الجلد الجاف والأكزيما الجلدية. رائعة جدا جدا. كان هذا هو فيديو اليوم، إلى اللقاء.